السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بون سونتي ونتمنى انكم تكونوا كتبريباريو لي زيكزامان ديالكم. بون كوراج وكنتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله. الوغ غادي نبارطاجي معكم هاد لا فيديو فيت في ديال واحد ليكزامان ايكري دونزيمولوجي سيسيون اوردينير 2017-2018 من دونك غادي نبداو من الفاكولتي دي سيونس دوجدة. الوغ نبداو على بركة الله. ليكزيرسيس 1 شنو كيقولنا؟ ليكزوكيناز كاتاليز لا رياكسيون سويفونت غليكوز بليس ATP كتعطينا غليكوز سي فوسفات بليس ADP. On suit la cinétique de l'enzyme en fonction de la concentration de glucose en présence ou en absence d'un effecteur. Les résultats sont reportés selon la représentation des DOFC. هذه هي la représentation. Donc هذه هو la courbe ديالنا. Donc de droite sont effecteurs avec effecteur. وهادو هما les questions اللي غادي نجاوبوا عليهم ensemble ان شاء الله. الوغ قبل ما نجاوبوا على لي كيسيون خصنا نعرفوا دي نوسيون. اول حاجه باللي هاد ليكزوكيناز دونك هو واحد لونزيم، ودونك كاينين بزاف ديال لي زونزيم كينتمي ولا ايزون ابارتيان سي كلاس. دونك عندنا هنا في لو بروغرام دو اس في اس 4 عندنا سي كلاس تاع لي زونزيم. دونك خصكم تكونوا عارفينهم. دونك ملي يعطيك ان انزيم ويعطيك لا رياكسيون دونك خصك تكون عارف الكلاس اللي كينتمي له داك لونزيم. نمشيو لحاجه اخرى خصنا نكونوا عارفينها ايضا، لي فيكتور. لي فيكتور شنو هو؟ دونك كتعرفوا باللي سبسترا كتلصق كتليا ولا اسوفيكس دون لونزيم في واحد لو سيت اكتيف. الوغ كاين في واحد الحاله كيكون لي فيكتور. دونك لي فيكتور سوا كيكون ان اكتيفاتور ولا ان انيبيتور. سيتادير ان اكتيفاتور c'est-à-dire باللي il va augmenter la vitesse de la réaction. donc كيلعب واحد لو رول ديال ان اكتيفاتور منشط مثلا. سوا كيكون في واحد الحاله اخرى ان انيبيتور c'est-à-dire كيكبح لا رياكسيون il va diminuer la réaction enzymatique. donc هذاك لو سبسترا avec un enzyme il va nous donner un produit. ولكن فاش كيكون عندنا ان انيبيتور يقدر ما يعطيناش ان برودوي صافي. دونك هذا هو ليفيكتور سوا كيكون ان اكتيفاتور ولا ان انيبيتور. وفي غالب الاحيان حنا كنلقاو في لي زيكسيرسيس هنا في لي زيكزامان كنلقاو دائما يجو لو رول دان انيبيتور صافي. والحاجه الثالثه اللي خصكم تعرفوها في لي ريبريزونطاسيون. دونك حنا عندنا في لو بروغرام لا ريبريزونطاسيون دو لينيفري بيرك كتسمى حتى لا ريبريزونطاسيون دوبل انفيرس، وعندنا لا ريبريزونطاسيون دي اوفستي. الوغ لا ريبريزونطاسيون تاع لينيفري بيرك دونك كتلقاوها في واحد لا فيديو في هاد البلاي ليست ديال لونزيمولوجي. دونك ديجا هضرنا عليها. بقات هاد لا ريبريزونطاسيون اللي اول مره غادي نهضروا عليها في هاد لا فيديو ان شاء الله. دونك كيف ما كتشوفوا هذه هي لا ريبريزونطاسيون. هنا عطانا y وهنا عطانا x. donc غادي on va déterminer ensemble inchallah هاد les deux paramètres ونجاوبوا على les questions. donc la première question قالنا quelle est la classe de l'exokinase. donc la classe ديال l'exokinase c'est la classe des transférases. علاش؟ هنايا عندنا غليكوز وهنا عندنا غليكوز سي فوسفات. دونك l'exokinase il assure le transfert d'un groupement phosphate de l'ATP au glucose. donc كيمشي واحد لو غروبون فوسفات من l'ATP le glucose باش كيرجع لنا glucose 6 phosphate donc le carbone 6. donc il s'agit de la classe des transférases. La deuxième question قلنا à quoi correspond x et y. donc هاد les deux paramètres donc كيف ما كتشوفوها y و x. donc دائما في la représentation ديال دي اوف سي donc كيكون عندنا y هو لا فيتيس بالميكرومول بار سكوند. هاد اليونيت اللي عطاونا يقدروا يعطيونا ميكرومول بار مينوت. وهنا الاكس هو في على اس. غادي نشوفوا ان شاء الله اونسومبل هادشي يعني لا فيتيس على سبسترا. واليونيت عطاونا هي سكوند موان 1 في هاد الحاله.
Donc justifie علاش حيت il s'agit de la représentation aussi de paramètres, c'est-à-dire la vitesse en fonction de la vitesse sur le substrat. Donner l'équation de la droite son effecteur. L'équation de la droite c'est كيف ما كتعرفوا معادلة المستقيم هي y égale à x plus b. Y هو هذا donc هو la vitesse و A هي la pente donc هي هذه la pente مثلا في هذه هي هذه و la pente هي هذه. في هذه الحالة la pente هي moins km. Le x هو la vitesse sur la concentration au substrat ou le b هو l'ordonnée à l'origine, c'est-à-dire ملي كتفوت هاد la droite. Donc هذا هو le b اللي هو la vitesse maximale. Ça fait donc هادو هما les paramètres. Donc si on intègre هاد la réaction y كتولي هي la vitesse, A هي la pente هي moins km, الإكس هو في على اس بلس في ام. دونك هاد ليكواسيون كنخرجوها من ليكواسيون ديال ميكايليس اللي هي لا فيتيس كتساوي في ماكس فوا سبسترا لا كونسونطراسيون سبسترا على الكا ام بلس لا كونسونطراسيون سبسترا. صافي دونك كنديرو دي غولاسيون وفي التالي كنخرجو في هاد ليكواسيون selon la représentation. صافي دونك la vitesse كتساوي moins km fois v على la concentration au substrat plus vm. دونك هنا عندنا لي دو بارامتر. دونك هذه هي لا بونت وهذه هي لوردوني à l'origine v max هما اللي غادي نخرجوهم هنا ان شاء الله. La quatrième question قالك déterminer km et vm de l'enzyme en absence et en présence d'effecteurs ou bien d'inhibiteurs. Donc km هي لا بونت. دونك غادي نديرو ان طابلو وغادي نخرجو km sans effecteur et avec effecteur. Alors هنا بالنسبة ل VM la vitesse maximale هي قلنا l'ordonnée à l'origine de la courbe ou bien de la droite. donc هي 0,4 في هذه الحالة. donc هذا اللي son effecteur كيفوت من 0,4 كيبدا من 0,4 ولا ميم شوز بالنسبة دونك كان انترسيكسيون هنايا. دونك 0,4 بالنسبة ليهم جوج. دونك هذه هي لا فيتيس ماكسيمال هي اللي يعني كتبها هنايا. دونك في ام 0,4 بالنسبة لابسونس اي لا بريسونس دي فيكتور. دونك راني كتبتها هنايا. دونك في ام و في بريم ام هي بريسونس دي فيكتور. دونك 0,4 صافي. بالنسبة لكا ام قلنا هي لا بونت. دونك غادي بوغ ديتيرميني موان كا ام الاول هي هادي. دونك مثلا بالنسبه لابسونس او بيان سون افيكتور ناخذ دو بوين مثلا 0,4 و 0,3 ولا 0,3 مع 0,2. دونك نديرو ليكسترابولاسيون 0,3 مع جوج و 0,2 مع 4 صافي. دونك هي هادي. دونك 0,3 موان 0,2 مع 2 اي 4. Donc 2 points les ordonnées ou 2 points les abscisses pour déterminer moins Km. Donc moins Km fait moins Km il y a 0. donc il est درنا حساب لقاو 0,05. donc هذه moins 0,05 وحنا خصنا Km هي 0,05. ولا ميم شوز بالنسبة ل présence d'effecteurs. donc اختارينا 2 points هما هادو. donc خرجت لنا moins 0,1 اللي هي 0,1 K K', donc présence des facteurs. La cinquième question, identifie le type d'effecteur en question et justifie. Alors, c'est un inhibiteur. Donc, c'est un inhibiteur compétitif. Donc, déjà, je vous la vidéo les les inhibiteurs. هضرنا على inhibiteur compétitif, incompétitif et non compétitif. Alors, c'est un inhibiteur compétitif. علاش كيف ما كتشوفوا باللي لا فيتاس ماكسيمال ما اثرش عليها. دونك ان شونجمون دو لا فيتاس ماكسيمال. دونك اللي تبدل هو كا ام. دونك
في l'absence d'inhibiteur كانت عندنا 0,05 وملي جانا l'inhibiteur ولات 0,1 alors عندنا une augmentation ديال ou bien la valeur de Km طلعت donc l'affinité entre l'enzyme et le substrat, donc elle devient faible. علاش حيت كيف ما كتعرفوا بلي l'enzyme عنده ان سيت اكتيف وكيكون هنايا لو سبسترا كتكون عنده واحد لا فورم سومبلابل لينيبيتور دونك هنا سبسترا دونك هذا لينيبيتور كيكون كومبيتيتيف يعني كينافس السبسترا على هذا لو سيت اكتيف سوا غادي يكون يلصق لو سبسترا il va se fixer مع لونزيم ويعطيونا ان برودوي سوا في لو كا ايشيون غادي يكون لينيبيتور il va se fixer avec l'enzyme وما يعطيوناش un produit donc c'est un inhibiteur compétitif c'est-à-dire il va diminuer l'affinité entre le substrat et l'enzyme et là quand l'affinité ناقصة donc automatiquement Km il va augmenter donc Km عندنا غتكون طالعة donc c'est un inhibiteur compétitif. Passons maintenant pour la sixième question. Donc, on va calculer K catalytique de l'enzyme, sachant que la concentration de l'enzyme totale est 0,1 nanomol. Donc, soit il demande un K catalytique de l'enzyme ou bien de l'inhibiteur. Alors, fait le de l'enzyme. و كاتاليتيك دايما ردوا البال كتكون بسكوند موان 1 الوغ غادي نمشيو نخدمو لا سيزيام كيسيون اونصومبل دونك بور لا سيزيام كيسيون كنعرفو بلي لا فيتاس ماكسيمال كتساوي كاتاليتيك فوا لا كونسونطراسيون اون انزيم توتال. منين جات هادي قبل باش تفهموا منين جات دونك حنا شنو كنعرفو لا فيتاس كتساوي الكا كاتاليتيك فوا لو كومبلكس انزيم سبسترا. منين جات هادي بديك لا رياكسيون اللي كتعرفوها ديال لونزيم بلس سبسترا كيعطينا ان كومبلكس انزيم سبسترا ومن بعد كيعطينا لونزيم بلس لو برودوي ديالنا. الوغ هنا كتكون الكا كاتاليتيك في ان سول سونس elle est réversible plutôt. دونك هنا pour déterminer la vitesse هي كا كاتاليتيك في لو كومبلكس انزيم سبسترا ولكن هذه في الحاله العاديه pour déterminer la vitesse. ولكن هنا غادي نديرو هاد لا غولاسيون. علاش منين جبنا هاد علاش ما درناش انزيم سبسترا درنا انزيم توتال حيت on sait que l'enzyme totale, la concentration ديالو كتساوي l'enzyme, la concentration de l'enzyme في l'état initial plus la concentration enzyme substrat. Ça fait donc avec هذا كيساوي 0 at égale 0. at égale 0 شنو كتعني؟ هي ملي كتكون عندنا لا فيتاس ماكسيمال يعني هنايا ملي بدات سبسترا كتولي برودوي دونك من هنا من البدايه ديال لا رياكسيون من في ماكسيمال دونك في ماكسيمال at يعني at égale 0 دونك at égale 0 كيكون عندنا لا كونسونطراسيون اون انزيم كتساوي 0 صافي دونك كتولي او توتال كتساوي لا كونسونطراسيون اون انزيم سبسترا صافي دونك هاد كومبلكس انزيم سبسترا كيساوي لا كونسونطراسيون اون انزيم توتال. دونك بوغ ديتيرميني نجبدو كاتاليتيك دونك كاتاليتيك ايغال في ماكس على لونزيم توتال دونك كاتاليتيك كتساوي في ماكسيمال دو لونزيم على لونزيم توتال. دونك لو كان قالنا ديال l'inhibiteur غنديرو في بريم ماكس ونمشيو نجيبو ديك الفي اللي خرجناها. دونك في ماكس شحال كانت عندنا ديال لونزيم هي 0.4 دونك 0.4 على
لا كونسونطراسيون لونزيم هي هادي، دونك عطانا 0,1 نانومول. دونك ردو البال في لي زونيتي، دونك ها هي راه ديجا خدمتها، دونك هي 0,1 نانومول. وهاد 0,4 راه عندنا باش عندنا بالميكرومول باغ سكوند، دونك غنرجعها نانومول باش نختزل نانومول مع النانو، دونك غنضربها في 10 أس 3، غادي تولي بالنانو مول باغ سكوند. دونك غنمشي هاد نانومول مع هاد نانومول، و 0,4 على 0,1 10 على بويسونس 3 هي 4000، يعني الكا كاتاليتيك كتساوي 4000. واحد على السكوند هي سكوند موان زان. دونك هنا وصلنا لافان ديال ليكزارسيس. دونك الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه خليوه في كومونتير. اي بون كوراج اي ميرسي.